عافيه. شفتي شلون اشتغل؟ عبالك بالاضحية. لك هاي شنو؟ محمود، لك السياره قامت تصعد. لك حمود، لا وقع نزلني. لك حمود، لك ايش سويت؟ لك شلون صعدت السيارة وابويا قاعد بيها. لك نفسي قامت تلعب. يابا والله نسيت، مو بدي نسيت. ولك نزلني دخلت. ولك حمود نزلني، نفسي قامت تلعب. يابا ما بيدي، شكل شكل. ولك وتاني ابقى معلق بالهواء. هادي شبيه يابا، من السيارة صعدت ونزلت، ما ادري شبيه. ولك هذا حظي وياك. شبيك شبيك انت يا شبيك؟ كنت عندي ويا ابوي نزلت السيارة عاد. ولك على كيفك، انتبه زين، لا تروح تسوي قدر وتنشبح بيا السياره. يابا والله ما ادري شبيه يابا. لك روح روح شوف ربعك، واحد يفتهم وينزلني. زين يابا زين، هسه اروح اشوف واحد يفتهم. بس انا شو ورطني ومشيت ورا هذا حمود. خالة أم وصال، صدقيني وداعتك، أنا أعتبرها أكثر من أختي. فدوى لعينك خالة، وصدقيني أنا لو ما أخاف على مصلحتها ما أتصل عليك. إي خالة، بصراحة ترى علاقتهم صايرة يعني أقوى من قبل. فدوى لعينك خالة، ما وصلش خالة، اسمي ما أريد ينجاب بالموضوع. ماشي خالة، مع السلامة، الله وياك. والله حرقتها حرقة. لك تالي وياكم تسولفون وانا قلبي مشلوع. لك اكبر من تقول لي سويت له؟ كل شي ما سويت ثاني. لك يا معودين، راح ابقى معلق فوق، سووني شارة. اصبر شويه، هذا الفني مال مكاني اليوم اجاز. يعني اخذ اجازه على قصتي؟ يعني انا ابقى معلق فوق الى ان تخلص اجازته؟ وين انت خبصته؟ هم ابنك السبب، هم انت بالراهي. من ساعة السودة لسمعت حكي ابني وجيت للغسل والتشعير، لكن نزلوني. هسه راح اخابر الفني مال المكاين بلكي تجي. الو مشتاق، يرحم والديك، هذا الجك مال غسل وتشحيم ساعد فوق وشكه. ها باكر يا معود، هذا الرجال صعد السياره فوق بالجك وشكه. ها الحله هاي شلون الصعبه؟ مالا ها راح يجي؟ شو يجيبه هذا؟ بالحله بالحله. واظل معلق الى ان يجيب لي الحله؟ قال ما اقدر اجي، باكر يجي باكر. يا معودين، اذا ما سووا لي اشاره افتح الباب وانا بنفسي وابنيكم. اقف يا معود اقف، لا تروح تبيني، خليني اشوف لك درج. هلاو، ايش الحلو قاعد بوحده؟ أحسن. عندي فد نكته بعدها بالنايلون. فدوى لعينك اسكت، ترى أنا صايرة نكتة. إيش؟ ودعت ابويا ولا فيوز عندها يشتغل. يلا ابو حمود، من رجلك وانزل على الدرج. لزموا الدرج زين، القع بيها دهن، اخاف اتمزلق واقع. لا تخاف، لازم لك اياه، قول يا الله ابو حمودي وانزل. الله. هاي ردتها؟ بابا انا ايش مدري، قلت اعزمك على الغسل والتشحيم. من عاب هالعزيمه. ما فتحت؟ وسيارتي تبقى معلقه؟ من الباكر حتى يجي مشتاق والله كريم. شلون قسمه؟ من انفكست عيني من جهه الغسل والتشحيم. مرحبا ماما. هلا وصال. نعم ماما. الاخبار اللي جاي توصلني من الكلية تقول بعدك انت ويا هذا المهتلف. يا مهتلف؟ الصحفي. ماما الولد وياي بالكلية ودا يدرس ماجستير، وعلاقتي بيه مثل علاقتي بكل الطلاب. لا دا يوصلني غير شكل. ماما أرجوك، اللي قاعد تسمعيه غلط، مو صحيح. ذول الناس يهجمون بيوت. لا انت فاهمه غلط، هذول الناس يخافون عليك وعلى سمعتك. سمعي وصال، ترى امنعك من الروحه للكليه. ماما الله يخليك، كافي كافي، كل ما ادخل البيت تسمعيني هذا الكلام، كافي. بس لا تجاوبين. الله يساعدك عمي. هلا. بخشيش مال سيارتك عمو. يا بخشيش، ما تشوف السيارة معلقة؟ خلي تنزل بعد أني أروح للغسل والتشحيم. بابا روح ارتاح واني انتظر بالجراج حتى لو تريد ابات. لا ابني، هاي قسمتي، أني أروح للبيت وأنت أبقى هنا، وباكر من الصبح نرجع لهنا. ابويا تعشى؟ كلهم تعشوا. عبالي ما جاء لسه لان سيارته ما شفتها بالباب. اسكت وخليها، غير عمي ما عنده حظ ويا حمود، علقوا سيارته عالجق العالي وعصته ما تقبل تنزل. لا بس لا عطل الجق. خطية عمي اجا كلش مقهور، وباكر لازم يروح يجيب السيارة، وشوف عاد شلون راح ينزلوها. ادري تالي يا وصال شلون؟ يعني ما معقول تقضيها بكي، اي موضوع احكي وياك تبكين، اي موضوع يصير بالبيت تبكين، ما يصير هيجي. هسه غير افتهم ليش تبكين. اعرف يا حبيبتي، اعرف اكو عليك ضغوطات كلش هواية، بس ما يصير تبكين. زين زين زين. لا باعي، احنا باكر بالكلية نشاوف الصبح. اي اكيد، لان انا الحقيقة ببالي فد موضوع كلش مهم واريد احكي وياك بيه. يلا يعني، يلا عاد كافي بكي. يلا تصبحين على خير. إلك دنام مخرعتنا. ادري هاي صديقتك بعد اهل اشو خابر نص ليالي. يلا نام. بعد ما نام يمك، بعد ما نام يمك، بعد ما نام يمك، ما نام يمك. ما تقول ليش كنت تحكي بالتليفونات؟ هاي شنو؟ مهجر؟ ايه. ليش؟ طارق ما يخليني انام. ايش سوى؟ يحكي هواية بالتليفون. ويا من؟ دا يقنع وحده يابا، يقول لها لا تبكين لا تبكين. تعال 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 نام يمي، تعال عوف هالمخدة مالتك، تعال. ايش بيك الشمشم؟ لا اشتم ريحة امي. قرأ لها الفاتحة ونام. طارق انت لازم تتحرك وتخلصنا من هذا العذاب. تصور تقول لامي بعد ما تداوم الكلية، انا اليوم قوة طلعت من البيت واجيت. يعني هي مصممه تعطيك لهذا ابن خالتك؟ لا والمشكلة هو ما عنده تحصيل علمي، يعني انسان متخلف. زين وصال، هي عادة شو وقت تكون موجودة بالبيت؟ هي دائما موجودة بالبيت، بس لويش طارق؟ انا اليوم العصر راح اروح لها واخذ ابو الفرح وياي. انا ما اعرف شو راح تحجون وياها. بعدين حتى ما اعرف امي ايش راح يكون ردها عليكم. نروح ونشوف. يراد لك هالهوله. والله هالهوله لابنك الشاطر. هاي هي، شو نسوي؟ اودعناكم. هاي وين؟ غير اروح. قول لي من جيت للجراج سيارتك كانت هيك نظيفة؟ والمطلوب شنو؟ فلوس الغسل والتشحيم مال السيارة. حقك يابا حقك، بس أنا ما راح أغرمك تعطيلة سيارتي يوم كامل. بركة بابنك الذكي. هاك يابا هاك هاك. هاي شنو بعد ألف؟ هاك يابا أخذ. عم البخشيش. هاي ايش طلعت هاي؟ هاك. هاي وين؟ بعد شكو. خذ ابنك وياك، هذا ما يفيدني. يلا امزع الصدرية والجزمه. خذهم، اعطيه الحذاء ماله وهدومه. يلا تعال بابا تعال، اصعد والرزق على الله. امزع الجزمة، جيب له حذاء عود. امزع يلا. العيب على العيب. يلا. شكرا. اشكرك. أين انتو جيتوا على مود وصال؟ وصال بعد ما تداوم كلية. العفو خالة، ممكن نعرف الأسباب؟ ماما هذه أمور عائلية. الله يخليك خالة، يعني هاي أمور المنع صارت فورية؟ كل بنية مصيرها بيت رجلها، لو الطالبة ما تتزوج. لا طبعا خالة، يعني أكيد تتزوج. عيني خو ما ننطي لهذا الطالب المديون، ليش ما تاخذ ابن خالتها؟ فلوس ومال. أقول من منكم طارق بالله؟ العفو خالة، أنا طارق، أنا اللي قالوا لك عني مديون، واللي وصلك هذه المعلومة فد واحد حاقد أو وحدة حاقدة وما تحب وصال. خالة أنا طالب ماجستير وأشتغل بالصحافة، والحمد لله والشكر لا مديون ولا محتاج لأي شيء. وإذا أنت فعلا حريصة على بنتك فماكو واحد راح يقدرها ويحافظ عليها مثلي. أنا صدقتك يمه، بس وصال تشوف قسمتها إلك لغيرك. أرجوك خالة خلي وصال تداوم، وحرام تضيعين مستقبلها. الله كريم ماما، الله كريم. احنا نستأذن خالة، عن إذنك. مع السلامة. ليش يا ربي ما عندي حظ؟ كل ما اشتغل يبطلوني. لا تبكي يا ابني، لا تبكي، هذا حظك. يا بعد اشتغل، حتى اشتغلت بالعمالة وما دبرتها. ابني انت دبرتها بالغسل والتشحيم، بس هو الجاك مال الغسل والتشحيم عاطل وراد له حجه وطاح براسك. كافي كافي، لا تبكي بعد. مساء الخير ماما. وصال؟ نعم ماما. تردين تخليني بنار خالتك وابنها؟ لك شنو هذا بكل صلافه جاي يقول لي اريد وصال؟ بعدتي ما حسبتي حسابي، ما حسبتي حساب بيت خالتك؟ ماما أنا شو اللي علاقة بذول الناس؟ أنا ما أريدهم. لك هاي خالتك وإبراهيم ابن خالتك. ماما الله يخليك، إبراهيم ما حسيت بيه ولا راح أحس بيه. حسيتي بطارق الفقر؟ لك هذا ايش عنده؟ وين راح يقعدك؟ ماما الله يخليك، طارق انسان محترم ومثقف ودا يسوي المستحيل حتى يوصل. بعدين هو صحفي ناجح ومعروف. لا تتعبيني وصال وتتعبين نفسك، وتبقى نار قابة ببيتنا من ورا واحد ما يليق بينا. فدوى قلبك، قاعد تمشي على بيض؟ ها؟ لا ماكو شيء، بس السيارة صارت ثقيلة، قوة جاي تجر نفس. ما تصلحها؟ إيه مو جاي تكرفون كرف. والله ما بيها شيء، سيارة جديدة وهستوني مطلعها من الشركة، وقبل لا أصعدك كانت تمشي مثل الغزال. اسكت عين اسكت، عود هسه تريد تقول أنا اللي ثقلت السيارة هاي اللي كانها دعسوقة؟ لا يابا لا، أنت شعليك؟ ها شنو؟ أقول لك هاي شنو صار؟ ليش وقفت؟ التاير اللي جواك طق. ها؟ هم أنا السبب؟ لا حشاك، مو أنت السبب، بس التاير اللي شاده جديد ما أدري ايش طقه. إي وإذا جديد يجوز stock. الله أعلم. زين وهسه شلون؟ يا بشوف غير تاكسي وصعد بيها، لأن أنا سيارتي صغيرة ما تتحمل وزن ثقيل. هاي شلون ورطة؟ شو وقت أوصل للبيت؟ زين عيني انتظرك لما تبدل تاير؟ لا عيني لا، انت من صعدتي انا خليت ايدي على قلبي وقلت الله يستر من هاليوم هذا. عشتو؟ عبالك بس هو عنده هالدعسوقه. قحط سيارات مليانه شوارع. يلا هي هم ضيقه ما ادري شلونها. عصير يا ولد، عصير جاسم النووي، ينزل على المراره يطفي الحراره ويخلي القلب فراره. عصير يا ولد. لك حمود. ها جاسم شو تريد؟ شنو نسيت؟ ايش قلت لك توقف على العربانه؟ ما حد يقبل يشتري عندي. استغفر الله يابا، الرزق على الله، صدق كذي. اقول لك هسه اروح اقول للبيت وارجع لك. يلا عسى. مثل طاخه. يلا حبيبي اروح. يلا انتظرك. عصير يا ولد، عصير جاسم النووي، ينزل على المراره يطفي الحراره ويخلي القلب فراره. عصير يا ولد، برد يا ولد، عصير يا ولد. عيني شلون تايراتك؟ تايراتي مو زينه. دروح عيني دروح، لا تروح النوبه يطق التاير وتقول هاي بسببها، روح الله وياك. تايراته مو زينه، شلون يشتغلون بالشارع ما اعرف. مداك ششكولات، يمكن عبالة اني زمينه، ما يدري هي العبايه كبيره علي. وصال ترى امك حقها، انت بنتها الوحيده ومن حقها تطمئن على مستقبلك. لا انت شقد راقي، هي رفضتك وهسه انت قاعد تحكي هيك. حبيبتي وصوله، انا من احكي ابتعد عن الانانيه واحاول اكون واقعي. كل يوم يمر علي أحبك أكثر. طيح الله حظك إن شاء الله، إن شاء الله ما لقيت ولا كروة. هاي ايش بيكم؟ شنو السمين ما حد يشيله؟ وين ابن الحلال هسه اللي يوقف لي؟ قبر، اي والله حتى قبر. مرحبا اخويا. 100 هلا و99 مرحبا. اريد اروح للكراده. اذا ما توسعك سيارتي اشيلك على راسي. يسلم راسك. ايش قد تاخذ؟ اللي يطلع من ايدك الحلوه. تسلم ايدك ورجلك وبارك الله بيك وبجدك، والله يحفظك ويحفظ عيالك ويحرسك ويدوم سيارتك ويعلي سعودك. احلى كلام سمعته من راكب طول عمري. حياتك الباقيه. والفانية لعدوك ويسهل امرك. اصعدي عيني، السيارة سيارتك واحنا خدامك ووصلك لمكانك واللي تريديه يجرالك، وربي يحفظك ويعلي مقامك بين اهلك واخوانك. تفضلي. الله، هذا احلى كلام سمعته بهذا اليوم. تسلم. مو شغلتنا مو سهلة، عمك بلا فخر داخل موسوعة غنس للباع المتجولين، والشغله يراد لها حس عالي ولباقه لسان، افتهمت؟ العربانه والغراض مالاتي، انت عليك بس توقف وتبيع والربح بالنص، افتهمت؟ افتهمت. لعد شبيه ما افتهم؟ افتهمت ونص. حمود كل ما تبيع اكثر ربحك يزيد، ومن يخلص الشربت هيات اللي البيت شمرة عصا، تفروي لي العربانه وتجيني افول لك وترجع، ايش قلت؟ يابا افتهمت افتهمت. حمود تعال خذ مكاني وتوكل بالله. يلا عيني يلا، وينكم؟ وين البنات؟ وين الولد؟ شربت كلها فيتامينات يا ولد. الله، أول مرة أصعد بسيارة هم كبيرة وهم مريحة، ما شاء الله، الله يعمرها لأهلها، كأنها هول بده يمشي بالشارع. أنا كلش مرتاحة. ان شاء الله طول عمرك مرتاحة وهمومك مزاحه وريحتك فواحه وصبحك نور وظهرك سرور وليلك حبور والدنيا تدور وبيتك معمور. الله، شنو هالكلام الحلو؟ تدري أنا صار لي مدة ما سامعة هيك حكي. أقول أنت شاعر؟ الدنيا علمتني كل شيء. أنا سايق تاكسي وتيتي بالقطار. والله حلو، هم سايق وهم تيتي، إي بعد الواحد شي يريد؟ يريد الستر والأمان. والله سوالفك حلوة، نستني كل التعب وتعبتك وياي. تعبك راحة. تدري لو تفتر بي بغداد كلها ما أضوج، هم سيارة مريحة وهم حكي حلو. شبيك كسرت الباب؟ شبيك؟ صدق هذا الخبر؟ راح اسافر وتعوفني؟ اي راح نسافر. ما هي السرعة؟ شوف رمضان، العراق كبير وكله بلدنا، واني ما مرزوق بهذا المكان، قلت خل اجرب غير مكان. انت وين ما تروح انا اجي وياك، انت رفيق عمري. هلا بك رمضان، انت تبقى صديق واخوي، بس احنا راح نروح للكوت ببيت خالي. هو باع السيارة واشترى سوبر ماركت وقال لي راح اشغلك بيها واعطيك خوش حبشكلات بيها. مبروك عليك، مبروك. اشكرك رمضان، وانا اخوك، اي شيء تحتاج انا موجود. يعني شنو انا راح اظل هنا وحدي بدون صديق؟ اقول لك رمضان، ترى حمود خوش ولد، صادق احسن ما تظل بوحدك. وراح اقول لك شغله ثانية، الشين اللي تعرفه احسن من الزين اللي ما تعرفه. هذا بيتنا. أشكرك، أنا كل سعيدة وفرحانة اليوم. إن شاء الله دائما فرحانة. تفضل. خليها على حسابي. لا عيني لا، هذا حقك لازم تاخذها. لا هاي هواية، حقي 5000. لا عيني، أنت افتريت هواية، وبعدين أنا كلش مرتاحة. مستحيل. صدقني أبد ما شايفة مثل أخلاقك. أخلاقك أحلى. أنا كلش ارتاحت بسيارتك، وأنت تعرف يعني مو كل سيارة تقدر تشيلني. أقدر أخذ رقم تليفونك، أخاف أصير عندي مشاوير حتى أخابرك وتجيني. تؤمرين أمر. ردي لي رقمك حتى أدق عليك. وحجزي رقمي عندك. أنا اسمي أبو حمد. وأنا اسمي ريم. اكتب رقم التليفون 0790. يا معود ما تقول ايش بيك بس تبكي. انا ابكي لانه انت راح تسافر وانا ما عندي صديق غيرك. هسه ما تقول لي وين رايح يا رمضان، وانا رايح الكوت، وين رايح استراليا؟ ساعتين توصلني. يعني شنو يوميا يجيك؟ بعدين انا متعلم اشوفك بالنهار اشوفك بالليل. اقول لك رمضان مو قلت لك انا هنا أنا ما عندي حظ، دخل اجرب نفسي هناك بالكوت يم بيت خالي، بكل شوي الامور تمشي الحبشكلات، لك هم تفيدني وافيدك، شلون لعد صادق هذا حمود ماشي بامرك. يا معود روح هذا حمود سعطوط. شربة شربة جديد ونندب الله ما يخيب. اشرب يا ولد، شربي يا بنية، جسر الحديد انقطع من دوز رجلي. تعال يا مرة، تعال يا حجية، شربة شرب حمودي، شربة جديد وبالعافية وهنية. عمو طيني قلاص شربت. تدلل عمو، تريد برتقال لو زبيب؟ برتقال. برتقال. تدلل عمي. شلون شربت؟ نظيف وصحي. اشرب وبلش. اقول عمو بعدك تأجر بايسكلات مثل كل مرة؟ لا عمو اتطورنا، بعد قمنا نبيع شربت. شربت يا ولد. عمو شو هذا الشربت فاهي كأنه ما بي شكر. عمو مو زين الشكر، يسوي مرض السكر. اي عمو ابويا صحيح بي سكر. ابوك من كان بقدك نفسه دينية ويلهم شكر. هاك عمو. يلا يا ولد، شربت كلها فيتامينات. يلا يا ولد، يلا يا بنية، شربت كلها فيتامينات. يا عين منيتين، يا عين منية، جسر الحديد انقطع من دوت رجلي. شربت ابو الفيتامينات. كان عندنا طاحون على المي. هاي شنو؟ ها موبايل؟ اوه خطية، هاي ريم، هاي صورتها، وهاي الفلوس بالجنطة. هاي شلون مشكلة؟ شمالها صارت بعيدة علي؟ لا لا خطية لازم اوديها، خاف احد يتصل بيها. اشرب يا ولد، شرب يا بنية، فيتامينات كلها شربت، فيتامين A وB وC وD، ويا عين منيتين، يا عين مولاي، جسر الحديد انقطع من دوت رجلي. اشرب. لك شنو؟ ها؟ من علمك ايش تغني؟ انا تعلمت، انا كلش افتهم. حلو، اقول لك الرزق شلونه؟ الحبشكلات قصدك؟ الحبشكلات. كل سنة حبشكلات. اقول؟ قول. تكفى شو ماكو؟ قصدك عيد؟ ايه. عيد راح يسافر للكوت هو وامه ويخليني هنا وحدي. وحدك؟ ايه. اقول تشرب شربه؟ ما عندي فلوس. يا معود الهمك على حسابي، اشرب. هلا. ابو الفيتامينات يا ولد. ها شكو؟ ها شنو ما بي شكر؟ الله طيبة مو؟ بس الخاطر ريما، الخاطر ريما، با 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 با. ايوه بنتي اشبعت، الله يرضى عليك. الف عافية بابا. هم تعبتي من ركبتي تاكسيات؟ اي والله بابا، النوبة هاي السيارات صايرة عبالك كرتون. تدري ايش قد وقف السيارات وما يوقفن لي؟ 10 سيارات. انه باخر واحد اجى بس اشرت له قال لي اي اروح، فتكيفت. اول ما صعدت السيارة كان يطق التاير. ما تقولي لي علي من طلعتي؟ اشو امك عوده وابوك هدا شوفي. بعدين الله جاب لي فالسايق تخليه عالجرح يطيب. الله ما يقطع. اي بابا، شلون عنده سيارة كبيرة من هاي الموديلات القديمة كانها باخرة. اي رجال كلش طيب وحكيه يدخل للقلب رأسه. اشرب يا ولد، اشرب يا بنية، وجسر الحديد انقطع من دوز رجلي، ويا عين موليتك. عمو عمو اعطيني قواش شربت. تدلل عيوني، اشرب اشرب الشربة الفيتامينات. تعال يا ولد، تعال يا بنية، جسر الحديد انقطع من دوز رجلي. لك هاي سويت؟ والله ما ادري عمو، القلاص زحلق من ايدي ووقع. لك لو ما انت بومه كان ما ينقص من ايدك. لا تضرب، انا على ابو قلاص لا ابو صاحبي. لك هالدور صاحب القلاص، صاحب القلاص. ولك انت تضربني، اصطبر لي هسه راح اقول لاخوي. ولي منا ولي، طاح حظك وطاح حظ اخوك. اشرب اشرب يا ولد، شرب الطبيعي، تعال ريح قلبك، ابو الفيتامينات. اشرب اشرب شربه. ريم، بنت ريم. ها عيون ريم. لا تنسين تخابري لي هاي السكرتيرة حتى تحجز لي عند الدكتور اليوم العصر. شوف نفسي تعبان واريد اشيك. مو تدلل بابا، هسه خابر لك اياها وما يكون خاطرك الا طيب. بعيوني. هاي وين الموبايل؟ الموبايل هاي وينه؟ بس لا ضاع مني بالسوق. لا لا لا، اخر مرة من اخذت التليفون مال ابو حمد حجزت الرقم مالته كان بيدي. لا مستحيل، استغفر الله يا ربي، اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. هاي شنو؟ انه حتى جزدان ماكو. ايش في شيرين؟ بابا الجزدان والموبايل وقعت مني. ابو حمد؟ ايه ابو حمد. سودة علي، هاي رجعت على مود الموبايل والجزدان؟ تفضلي. لقيتهن على الكشن الخلفي، ما ادري منو اتصل بيك. دق الموبايل وانتبهت. همزين ما صعد احد بالسيارة، همزين ما سافرت بالقطار للبصره، كانت سويتي. صارت زحمة عليك. كل زحمة ماكو. تفضل جوا شوية. اشكرك. اني اروح. أنا قلت أخاف عندك يعني شغل مهم بالموبايل ورجعت. سودة علي. لا تقولين هاي. عذريني، فتحت المحفظة مالتك شفت صورتك كلش حلوة. إيه على الأقل اشرب لك فد شي. لا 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 أشكرك، مع السلامة. يلا يا ولد، يلا يا بنية، جسر الحديد انقطع من دوس رجلي، ويا عين موليتي. يا عين مولاي. إيه والله اليوم دخل كل زين. ظرف اسبوع اشتري عربانه يصير البيع لحسابي. لك ليش قاتل اخوي؟ اسال تسوى؟ تسوى؟ كسر قلاص. وشنو يعني؟ ليش تبسطه؟ ايش ماله؟ قلت له راح اصح اخويا، قال على ابوك لا ابو اخوك. لك هاي على اليمين. مو عليك. على اليمين. لك عليك والله لا اقلب الدنيا عليك. راحت عربانتك يا جاسم. بلكي يجي حمود فرحان ويحبها لهاي الشغلة. وهو يا شغله اللي طول بها حمود، وبعدين هاي شغلتي ايش؟ يبيع شربت. شي يسوي لعد؟ هو يتخبل من قعدة البيت. هذا جاسم جوارينا عنده عرباين ما شربت، هو يجهزها والربح بالنص، احسن من القعدة، على الاقل يطلع مصرف جيبه. خير ان شاء الله. انا رايح لان خليت ابو تحسين عينه على المحل. مع السلامة. دير بالك على نفسك. بسيطة عليهم يا بسيطة. ها حمود، شنو الاخبار؟ يقولون موتك كتل بالسوق. مو بالحيف، اني انبسط، اني بسطتهم، خليت طشارهم ما له والي. يا معود يقولون حتى العربانه مالتك مكسرها على راسك. واللي ما جبناه كلهم التموا علي، حتى كسروا العربانه مال الشربت. تروح للبيت اغسل وجهك وارتاح، حتى هاي الخوفه والرجفه تروح من عندك. دولي جت لحتى. يذكرني بدول قحه. هذا ابو احمد منين طلع لي؟ حكاياته، سوالفه، ابد ما تروح من بالي. 100 هلا و99 مرحبا. اذا ما توسعك سيارتي اشيلك على راسي. تسلم ايدك ورجلك وبارك الله بيك. اصعد يا عيني، السيارة سيارتك واحنا خدامك، ووصلك لمكانك واللي تريديه يجرالك، وربي يحفظك ويعلي مقامك بين اهلك واخوانك. تفضلي. نزول حكي ايش قد حلو، والنوبة امين سود علي، جاب لي الجزدان من مسافة بعيدة هو والموبايل، وفلوسي كلها بيه. تفضلي. لقيتهن على الكشن الخلفي، ما ادري منو اتصل بيك. دق الموبايل وانتبهت. همزين ما صعد احد بالسيارة، همزين ما سافرت بالقطار للبصره، كانت سويتي. صارت زحمة عليك. كل زحمة ماكو. بدا يروح من بالي. حتى بيع شربت ما دبرتها، هي هاي هم صنعة، يعني إلا سويت لك مشكلة وتعاركت بالشارع يلا ارتاحت؟ عاتقة يكسر قلاص وترجع اسكت له، شلون اسكت له؟ يعني مو أحسن ما يكسرون العربانة ويطشرون الشربت، شنو قيمة القلاص؟ لك افتح الباب حمود، لك افتح الباب بومه، لك افتح الباب غراب. اقول مش عاتق هذا كسر العربانه والشرب، اقول له ما هو اي شيء يقول لي، اي الله يخليك انا ابوك، انا ابوك عمي ترى هذا شان توذيه. لك حمود اطلع، لك وين صرت حمود اطلع؟ الله يخليك عيني يقول لي اي شيء، اي شيء يقول لي، قول له راح الصبح، قول لي لا سافر، الله يخليك، الله يخليك، الله يخليك يا حبيبي، يا حبيبي. حمود وين؟ تفضل اخي ايش رايك؟ حمود وين؟ اختصري. حمود ما موجود، ما موجود. لكم بكم مرض ما كذي، موجود وما يطلع لين يعرف نفسه مذنب. اليوم اقلب الدنيا على راسه وراس الخلفة. على كيفك اخي، انت ايش رايد؟ ليش هو شو مسوي؟ لا عيني ما سوى شيء، مو صوتي، صوتي اني. هذا بصخله ما امن يسرح بيه، سلمت عربانه، لك عيني قرة عين العرباين حلوة وتخبل وجديدة، تالي يتعارك ويا الزعاطيط ويكسرها. اويلي اويلي، لك حمود اطلع. عيب اخي على كيفك، من الجوارين صوتك الله يخليك. لا يابا صدق لو قالوا المثل الشتشاي غلبه للبتشاي، هواي تعرفون العيب. اريد حقي. اريد عربانتي. يلا لك حمود اطلع، حمود اطلع.